Marhaban, dans ce cours, on va étudier les variables aléatoires discrètes. On commence par donner une définition des variables aléatoires discrètes, la loi de probabilité des variables aléatoires discrètes, et on va voir quelles caractéristiques des variables aléatoires discrètes, la fonction de répartition, l'espérance mathématique, la variance et l'écart type. Pourquoi les variables aléatoires? وعلاش عرفنا les variables aléatoires. Dans beaucoup de situations, le détail du résultat d'une expérience aléatoire ne nous intéresse pas. détail نتائج التجربة العشوائية ما يهمونيش. واش يهمني juste seulement une valeur numérique fonction de ce résultat. واش تهمني قيمة عددية بدلالة هذه النتيجة. Exemple, حابين نعرفوا شحال مرة الأورديناتور طاح اون بان خلال عام. في هذه الحالة ما يهمونيش لي ديتاي انا باغ اكزومبل واش هما لي دات واش هما التواريخ وين طاح اون بان. انا واش يهمني العدد، يعني شحال مرة طاح اون بان خلال عام. Définition d'une variable aléatoire. Soit l'espace probabilisé oméga l'univers, F l'ensemble des événements, P la probabilité. On appelle variable aléatoire une application de oméga dans R. R l'ensemble des nombres réels. On note la variable aléatoire par X majuscule. نرمز المتغير العشوائي بX. X est une application de oméga dans R, tel que on associe à chaque résultat possible petit oméga une valeur numérique, un nombre réel. نعطيو لكل résultat possible نتيجة محتملة نعطيو لها قيمة عددية وهي عدد حقيقي يمثل لي عدد حقيقي. يعني رانا عرفنا un nouvel univers وما راحش نخدمو مع اوميغا، راح نخدمو مع اكس لي اوميغا اللي راهم فيه لي غيال عدد الحقيقية. إذا كانت هذه المجموعة إكس لأوميغا فيني منتهية أو دي نومبغاب، يعني نقدروا نحسبوها في هذه الحالة نقولوا لا فاريابل aléatoire إي discrète. Exemple, on lance 3 fois une pièce de monnaie et on s'intéresse au nombre de piles obtenues sur 3 lancées. نرمي قطع نقدية 3 مرات ونهتم شحال مرة تحصلت على بيل خلال هادو 3 رميات. هنايا السؤال، اسكو نحتاجو بلي نعطيو الريزولتا اون ديتاي، يعني بيل و فاس، يعني واش معناتها اون ديتاي؟ معناتها نخدمو باوميغا. هنايا كيما نعرفو اوميغا فيه 8 عناصر ولا 8 تالي ريزولتا بوسيبل. هنايا باغ اكزومبل كاين بيل كاين بيل فاس او بيل فاس اكسيتيرا. هنا بيسك انا واش يهمني وشحال مرة تحصلت عليها بيل خلال هادو 3 رميات. واش ندير؟ نعرف ان فاريابل الياتوار اكس، فوالا نكتب اكس ولازمنا هنايا ديما نعرفو اكس، يعني نقولو اكس هذا واش يحسب، نقولو اكس كونت يحسب لو نومبر دو بيل ابارو او بو دي 3 جيت. اكس يحسب لي شحال مرة تحصلت على بيل خلال هادو 3 رميات. في هذه الحالة واش هما لي فالور بوسيبل دو اكس؟ لي فالور بوسيبل دو اكس هما 0، يعني ولا مرة تحصلت على بيل باغ اكزومبل كنتحصلو في المرة الأولى على فاس، الثانية فاس والثالثة فاس، أو 1. هنايا باغ اكزومبل سوا نتحصلو بيل فاس أو فاس بيل فاس أو فاس بيل. هنا يقدر يكون 2 كنتحصلو على 2 تالي بيل باغ اكزومبل بيل فاس أو بيل فاس بيل أو فاس بيل و 3 مرات وهي كنتحصلوا عليها بيل في المرة الأولى، بيل في المرة الثانية وبيل في المرة الثالثة. ألوغ في هذه الحالة واش راح يكون إكس راح يكون اون ابليكاسيون من أوميغا لآر ولا لهذا دي إكس نقصدو به لي فالور بوسيبل تاع الإكس. وفي هذا ليكزومبل لي فالور بوسيبل تاع الإكس هما 0 1 2 3. هنا كما شايفين كانوا عندي 8 عناصر رجعوا 4. بيل تمثل لي 3، بيل فاس
تمثل لي 2 وفاس بيل بيل كذلك تمثل لي 2 وهنايا نشوفو فاس بيل تمثل لي 1 وفاس تمثل لي 0 etc. La variable aléatoire نرمزولو x majuscule les valeurs possibles de x نرمزولهم xi كيما في l'exemple عندي x1 x2 x3 x4. هنايا واش نهمنا on s'intéresse aux valeurs prises par x واش يهموني واش هما القيم اللي يدي x ونعبرو عليها x يساوي x i entre deux crochets. وهنايا واش راح نحسبو في لي فاريابل الياتوار راح نحسبو لا بروبابيليتي كي يدي x هادو لي فالور واش هو الاحتمال انه x يدي لا فالور x0 باغ اكزومبل ولا x1 ولا x2 ولا x3 اكسيتيرا. في هذه الحالة لي زيفينمون تاعنا واش يكونوا هما x يساوي xi يعني الحدث ديالي واش يكون x كي يدي لا فالور xi هذا هو الحدث ديالي ونحسب انا الاحتمال كي يصرى هذا الحدث واش هو الاحتمال انه هذا الحدث يتحقق. نكملوا مع ليكزومبل تاعنا اللي هو نرمي قطعه نقديه 3 مرات راح نشوفوا كيفاش نحسبوا لي بروبابيليتي تاع هادو لي فالور بوسيبل دو اكس. كما شفنا اكس واش يحسب هنايا اكس يحسب شحال مره تظهر بيل خلال 3 رميات. دونك شفنا لي فالور بوسيبل هما 0 1 2 3. دابور واش نديرو نمدو لكل ريزولطا بوسيبل قيمه عدديه يعني on associe ou on attribue à chaque résultat possible une valeur numérique. نبداو par exemple مع بيل هنا شحال مره ظهرت بيل 3 مرات راه نعطيوها 3 نهزو par exemple فاس بيل شحال مره ظهرت بيل 2 مرات الوغ نعطيولها 2 الرقم 2. نشوفو باغ اكزومبل بيل فاس شحال مره ظهرت بيل وحده نعطيولها الرقم 1. فاس 3 مرات ولا مره ظهرت بيل الوغ نعطيولها 0 القيمه العدديه 0. نلاحظوا هنايا بلي كاين دي زيفينمون اليمونتير عندهم نفس القيمه العدديه. باغ اكزومبل تهز بيل فاس 2 بيل فاس بيل كذلك 2 فاس بيل 2. واش ندير نجمعو هادو لي زيفينمون اون لي روغروب ونتحصلوا على لي زيفينمون نتاعنا. في هذه الحاله نتحصلوا على لي زيفينمون نتاعنا في هذا الكون الجديد لو نوفيل اونيفير اكس لي اوميغا. هادو لي زيفينمون الجداد اللي نتحصلوا عليهم ودوك نشوفوهم في الديابو اللي جاي. هادو راهم لي زيفينمون كيش نقولوا عليهم راهم 10 جوان 2 وكذلك لونيون تاعهم تعطيني اوميغا. يعني هادو لي زيفينمون الجداد اللي نتحصلوا عليهم راح يكونوا هما لي زيفينمون اليمونتير نتاعنا في هذا الكون الجديد اكس لي اوميغا. كتبت لكم هنايا بين قوسين بلي لو نوفو زيفينمون واش يساوي لا ريونيون دي زيفينمون اليمونتير دو اوميغا qui correspond واش يقابلو دي فالور ديستينك دو اكس القيم المختلفه تاع الاكس. هادو لي زيفينمون الجداد يمثلوا لي القيم المختلفه اللي يقدر يديهم اكس. اي فوالا لي نوفو زيفينمون. شوما لي نوفو زيفينمون اكس يساوي اكس اي هادو هما لي زيفينمون تاعنا الجداد. يعني اكس يساوي 0 هذا سي ان نيفينمون اكس يساوي 1 est un nivellement x يساوي 2 est un nivellement x يساوي 3 est un nivellement. alors xi يمثلوا لي فالور بريس باغ x لي فالور القيم اللي يقدر يديهم x قلنا 0 1 2 3 ومن تحت واش هما لي زيفينمون يعني x يساوي xi. هنايا باغ اكزومبل كان x يساوي 3 باش تمثل لي هي بيل اذا كانت سين تمثل لي هذوك لي 3 ريزولطا بوسيبل 1 كيف والصفر تمثل لي فاس. لي زيفينمون اكس يساوي 0 اكس يساوي 1 اكس يساوي 2 اكس يساوي 3 راهم 10 جوان 2 يعني هز اي زوج ما كاش تقاطع بيناتهم. تهز باغ اكزومبل اكس يساوي 2 اكس يساوي 1 ما كاش عنصر مشترك ولا عنصر مشترك. نهزو مثلا بيل فاس ما ظهرش في الواحد ولا العكس. الحاجه الثانيه لونيون تاعو ولا لا ريونيون تاعهم تعطيك اوميغا. يعني كي دير
إكس يساوي 0 أونيون إكس يساوي 1 أونيون إكس يساوي 2 أونيون إكس يساوي 3 واش يعطيني أوميغا. دونك هادو لي زيفينمون الجداد راهم يكونوا لي ان سيستيم كومبلي ديفينمون، راهم كيما لي زيفينمون إليمونتير تاع أوميغا. نهز أي زوج تقاطع نتاع مجموعة خالية نحسب لونيون نتاعهم كامل يعطيوني أوميغا، عندهم نفس الخصائص. لا لوا دو بروبابيليتي دو إكس. إذا كان جابلك ان إكزارسيس عرفلك لإكسبيريونس ألياتوار وقالك أعطيني ولا ديفينير لا لوا دو بروبابيليتي دو إكس، واش يقصد بها؟ يقصد بها أعطيني القيم اللي يقدر يديهم إكس، لي فالور بوسيبل دو إكس، وأعطيني لي probabilités attribuées à chacune de ces valeurs، واش هما الاحتمالات باش إكس يدي هادو القيم. Si x peut prendre les valeurs x1, x2, alors la probabilité de x est أكبر أو يساوي صفر. هنايا x ماجوسكول نقصدو به لا فاريابل المتغير العشوائي، x مينيسكول نقصدو به القيمة اللي يقدر يديها x. alors ما تخلطوش بين x ماجوسكول اللي نرمزو للمتغير العشوائي و x اي مينيسكول اللي نرمزو للقيم اللي يقدر يديهم x. هنايا الملاحظة الثانية بيلي x يساوي الصفر، وهنايا x مينيسكول معناتها x ترمز بحال قيمة. لا probabilité تاع x هادي تساوي الصفر pour toutes les autres valeurs. واش نقصدو بهادي؟ نهزو المثال تاعنا نرميو قطعة نقدية 3 مرات والإكس نتاعي يحسب شحال مرة ظهرت بيل خلال هادو 3 مرات. شفنا واش هما القيم اللي يقدر يديهم الإكس، 0 1 2 3، وهادو دوك نحسبو من بعد نشوفو كيفاش نحسبو الاحتمالات ديالهم. هنا في هذا المثال لو كان نقولك انا واش هو الاحتمال انه اكس يدي 5 ماشي قيمه محتمله للاكس، فنشوفو واش هما القيم ولا قيمه ممكنه للاكس. في هذه الحاله ديريكتومون تجاوبني تقول لي بي اكس يساوي 5 هي الصفر، لا بروبابيليتي اكس يساوي 5 هي الصفر. وهذا واش نقصدو بالملاحظة الثانية. الملاحظة الثالثة انه المجموع كي نجمعو الاحتمالات تاع القيم اللي يقدر يديهم اكس لازم نلقاوها واحد. ملاحظة على طريقة الكتابة، نقدروا نكتبو بي لي اكس إيتيغال اكس اي، معناتها لا بروبابيليتي دو اكس إيتيغال اكس اي هي نفسها اللي كنكتبها لا بروبابيليتي دو اكس اي ديريكتومون، عندها نفس المعنى. هنايا جوست حبينا نختصروه هذا ما كان. دونك نقدروا نكتبوا لا probabilité x égale xi او نكتبوا ديريكتومون لا probabilité xi، عندها نفس المعنى. Maintenant, on calcule les probabilités des événements xi est égal xi. Toujours avec l'exemple introductif, on lance une pièce 3 fois de suite. Les valeurs possibles de x est égal 0, x est égal 1, x est égal 2, x est égal 3. Avec x, calcule ou compte le nombre de piles apparues pendant les 3 lancers. Les événements تاعنا دلوقا هما x يساوي 0، x يساوي 1، x يساوي 2، x يساوي 3. دونك راح نشوفو كيفاش راح نحسبو الاحتمالات نتاعها. نبداو x يساوي 3، وقتاش x يساوي 3 اذا تحصلت على بيل في المره الاولى، بيل في المره الثانيه، وبيل في المره الثالثه، نحسبوها ابارتير دو اوميغا. دونك ليفينمون لا probabilité دو ليفينمون هي لا كارديناليتي دو ليفينمون سور لا كارديناليتي دو اوميغا. اوميغا عندي 8 عناصر، لا كارديناليتي تاع ليفينمون تاعي x يساوي 3 فيها حل عنصر برك، دونك لا probabilité تاعها هي 1 على 8. نروحو لا probabilité x إيتيغال 2. وقتاش نتحصلوا على 2 بيل؟ اذا كان خرجت لي بيل فاس او بيل فاس بيل او فاس بيل. دونك كيف هي لا كارديناليتي دو اكس إيتيغال 2 sur لا كارديناليتي دو اوميغا. لا كارديناليتي تاع اكس إيتيغال 2 شحال فيها 3 عناصر، اوميغا فيها 8، دونك لا probabilité 3 على 8. نروحو دوكا نحسبوا لا probabilité x إيتيغال 1. لا ميم شوز x إيتيغال 1 لا كارديناليتي نتاعو شحال فيها 3 عناصر، سواء تحصل على بيل فاس او فاس بيل فاس او فاس بيل. دونك 3 عناصر من 8، دونك لا probabilité x إيتيغال 1 هي 3 على 8. تقاد لنا لا probabilité دو x إيتيغال 0. قتاش x إيتيغال 0؟
كي تظهر فاس 3 فوا دونك فاس شحال كاين عنصر واحد برك دونك 1 من 8 وهكذا حسبنا لي probabilités des nouveaux événements des nouveaux événements تاعنا هما x égale 0 x égale 1 x égale 2 et x égale 3 حسبنا لي probabilités تاع à partir de oméga. La méthode 2 pour calculer les probabilités des événements أني نستعمل l'intersection des événements ونستعمل l'indépendance des événements. هنايا التجربة العشوائية واش هي أني نرمي قطعة نقدية 3 مرات كنا هادو الرميات ولا لي جات لي لونسي راهم مستقلين. واش معناتها باش نتحصل على بيل ولا فاز في الدوزيام لونسي راهو مستقل على النتيجة تاع البروميي لونسي وباش نتحصل على بيل ولا على فاز في التروازيام لونسي راهو مستقل على النتيجة تاع البروميي لونسي والنتيجة تاع الدوزيام لونسي. دونك هنا اذا كانت القطعه النقديه بيان ايكيليبري باش نتحصل على بيل 1 على 2 باش نتحصل على فاس 1 على 2 يعني كثابت في جميع الرميات. ولو كان تكون لا بيس دو موني تروكي يعني مترافيكيه باغ اكزومبل يقول لك راهي مترافيكيه بحيث باش تحصل على فاس هي 2 على 3 باش نتحصل على بيل هي 1 على 3. دونك هنايا في الحاله هذه توجور كيما نرمي القطعه النقديه باش تحصل على فاس هي 2 على 3 باش تحصل على بيل هي 1 على 3. مادام لي لونسي راهم انديبوندون هنا كيفاش نعبرو اني نتحصل ولا كيفاش نعبرو اني نتحصل على 2 بيل في 3 رميات. دونك لا probabilité x est égale de واش هي لا probabilité انك تاع ليفينمون تحصل على بيل في الرميه الاولى وبيل في الرميه الثانيه وفاس في الرميه الثالثه او الحالة الثانية انك تحصل على بيل في الرمية الأولى فاس في الرمية الثانية وبيل في الرمية الثالثة أو الحالة الثالثة انك تحصل على فاس في المرة الأولى بيل في المرة الثانية وبيل في المرة الثالثة. هنايا نعرفو لي زيفينمون تاعي بيان سور قبل ما نستعمل لازم نعرفوهم نكتبو بي اي معناتها اون اوبتيان بيل او ايام لونسي. إذا كتبت لك بي 1 معناتها premier lancé, P2 معناتها deuxième lancé, P3 troisième lancé. La même chose pour face. FI on obtient face au ième lancé. إذا كتبت لك F1 معناتها premier lancé, F2 deuxième lancé, F3 le troisième lancé. في هذه الحالة باش نحسب la probabilité x est égale 2 نحسب la probabilité de l'union de ces événements. هادو les événements راهم disjoints. واش معناتها البروميي ايفينمون واش هو انك بيل فاس. الدوزيام ايفينمون سي كوا بيل فاس بيل. التروازيام ايفينمون سي كوا هو فاس بيل يعني راهم ديجوا مكانش تقاطع بيناتهم هاز اي زوج راهم ديجوا دو زادو. في الحاله هذه مادام راهم ديجوا لا بروبابيليتي تاع لونيون واش هي ترجع لاسون ترجع المجموع ونتحصلوا لا بروبابيليتي x est égale 2 est égale la probabilité P1 la probabilité de l'intersection P1 P2 F3 plus la probabilité de l'intersection P1 F2 F3 P3 plus la probabilité de l'intersection F1 P2 et P3. Maintenant, كيفاش نحسبوا la probabilité de l'intersection يعني كيفاش نحسبوا la probabilité de l'intersection P1 P2 F3 كيفاش نحسبوا la probabilité de l'intersection P1 F2 P3 وكيفاش نحسبوا la probabilité de l'intersection F1 P2 P3. مادام الرميات راهم مستقلين les jets sont indépendants les jets ولا les lancers راهم indépendants. Donc, la probabilité de l'intersection, la multiplication des probabilités des événements. La probabilité x est égale à 2 est égale à la probabilité P1 fois la probabilité P2 fois la probabilité F3 plus la probabilité P1 fois la probabilité F2 fois la probabilité P3 plus la probabilité F1 fois la probabilité P2 fois la probabilité P3. Quel que soit I, quel que soit le lancé I, la probabilité d'obtenir pile, il y a 1 على 2. نفرضوا la pièce est bien équilibrée. Et quel que soit I, la probabilité d'obtenir face, il y a 1 على 2. Donc هنايا
Pl1 est égal Pl2 est égal P3 est égal F1 est égal F2 est égal F3 est égal 1 على 2 وفي الأخير نتحصلوا Pl(x) est égal 2 ترجع 1 sur 2 fois 1 sur 2 fois 1 sur 2 plus 1 sur 2 fois 1 sur 2 fois 1 sur 2 plus 1 sur 2 fois 1 sur 2 fois 1 sur 2 ونتحصلوا في الأخير la probabilité de x est égale à 2 هي 3 sur 8 هي نفسها ولا même chose باش نحسبوا la probabilité x est égale 0 la probabilité x est égale 1 et la probabilité x est égale 3 donc باش نوضح لكم بلي نقدروهم نحسبوه بطريقتين سواء نستعملوا l'univers اوميغا ونحسبوا لي كارديناليتي تاع ليفينمون سور لا كارديناليتي تاع اوميغا ولا نستعملوا l'indépendance et l'union et l'intersection des événements. La représentation graphique de la loi de probabilité. نقدروا نمثلوا les valeurs possibles de x et ses probabilités graphiquement. Donc, كما راكم تشوفوا في la figure suivante, هنايا sur les x ou l'axe des x sur l'axe des x هما les valeurs possibles تاع x كما في المثال تاعنا 0 1 2 3 sur l'axe des y les probabilités de ces valeurs. هنايا à chaque valeur possible de x est associé un trait ou là un bâton. Le trait هذا يكون vertical يكون عمودي بحيث la hauteur نتاعو تكون نسبيا proportionnel تكون نسبيا la probabilité على حساب القيمة تاع la probabilité كما الصفر اللي هي 1 على 8 وتمثل لي 0.125 واحد اللي تمثل 3 على 8 واللي هي 0.375 2 كيف و3 كما الزيرو هذا ونسميوه لو دياغرام اون باطو هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك تاع لا لوا دو بروبابيليتي نمثلو لا لوا دو بروبابيليتي بيانيا une caractéristique des variables aléatoires x la fonction de répartition f de x كاين حالات dans certains cas on s'intéresse à la probabilité d'obtenir une valeur inférieure à égale à x minuscule. هنايا x minuscule تمثل لي قيمة معينة من القيم اللي يقدر يديهم x. x majuscule تمثل لي متغير العشوائي نقدر نعبر عليها la probabilité de x inférieure ou égale x. مثال نهزو المثال نتاعنا par exemple واش هو الاحتمال اني نتحصل 2 fois pile أو أقل يعني واش هو الاحتمال أني في 3 رميات نتحصل 2 fois pile أو أقل من 2 fois. La fonction de répartition f d'une variable aléatoire x est définie pour tout nombre réel x. راهي معرفة من moins l'infini jusqu'à plus l'infini. f de x هنايا x minuscule يعني x هذيك minuscule تمثل ليه قيمة معينة. donc f de x ولا نقدروا نكتبوها la probabilité x inférieure ou égale x minuscule واش تساوي هي la somme de probabilité x est égale i tel que i يتغير من x0 jusqu'à x نفرضوا x0 هي القيمة الأولى jusqu'à القيمة اللي حابين نوصلوا ليها هي x minuscule. En d'autres termes, بطريقة أخرى, f de x est la probabilité que la variable x prenne une valeur inférieure ou égale à x. f de x, x minuscule, هو الاحتمال أن المتغير العشوائي x يديح القيمة أقل أو تساوي x. هنايا الشرح كيفاش نحسبو la probabilité x inférieure à x minuscule. D'abord واش معناتها x inférieur à x minuscule معناتها سواء x يقدر يدي القيمة الأولى نفرضوها x0 أو القيمة الثانية x1 أو القيمة الثالثة أو جوسكا قيمة x minuscule قيمة اللي حابين نوصلو ليها. هذا واش معناتها x أقل أو يساوي x minuscule يعني سواء x يساوي x0 أو x يساوي x1 أو جوسكا x يساوي x minuscule. Les événements x est égal x minuscule 0, x est égal x1 ou x est égal x2 jusqu'à x est égal xx sont des événements disjoints 2 à 2 كما شفنا في التعريف تاع
la loi de probabilité de x, de la variable aléatoire x. Donc, madame Raham dit joie 2 à 2, la probabilité de l'union, puisque ou l'union, je te la somme des probabilités. On t'a la probabilité de x inférieure ou égale x est égal, la probabilité de x est égale à x0, plus la probabilité de x est égal à x1, plus jusqu'à plus la probabilité de x est égal à x. ونتحصلوا في الأخير على التعريف la probabilité de x inférieur ou égal x minuscule وشنو هو la somme des probabilités à partir de x0 jusqu'à la valeur x. La fonction de répartition fx اسمها تاني la probabilité cumulée يعني المتراكمة. علاش؟ parce que تجمع جميع la probabilité تاع les valeurs اللي يسبقوا ل x ولا تجمع les probabilités من القيمة الأولى حتى القيمة x minuscule. الآن هذا التعريف يعيد لكم كيفاش تحسبوا la fonction de répartition. Si x إذا عندي une variable aléatoire x prend un nombre fini de valeurs يدير العدد محدود من القيم نفرضوا x1 x2 jusqu'à xn بحيث هذه القيم تكون مرتبطة من الصغير للكبير. الصغير هو x1 والكبير هو xn. دونك هذه لا فونكسيون دو ريبارتيسيون قلنا راهي معرفة في المجال موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني. وين تدي القيم من الصفر للواحد. دونك أول قيمة تديها هي الصفر. وقتاش؟ إذا كان x أقل تماما من x1. x1 هي أصغر قيمة اللي يقدر يديهم المتغير العشوائي x. إذا كان x أقل تماما من x1 هي صفر. إذا كان x محصور بين القيمة الأولى x1 والقيمة الثانية x2 هنا تلاحظوا x راهو أكبر أو يساوي x1 أقل تماما من x2. واش معناتها؟ x1 ينتمي للمجال و x2 ما تنتميش للمجال. في هذه الحالة واش تساوي fx؟ تساوي la probabilité de x1. من بعد القيمة اللي تزيد من بعدها إذا كان x يكون محصور بين x2 x3 كيف x2 ينتمي للمجال x3 ما تنتميش للمجال. واش هي القيمة اللي تديها fx؟ هي la probabilité de x1 plus la probabilité de x2. ونكملوا هيدا jusqu'à la dernière valeur ولا أكبر قيمة اللي هي نفرضوها xn. دونك هنا إذا كان x أكبر أو يساوي xn واش لازمها تساوي الواحد. علاش الواحد؟ بيسك هنايا واش جمعنا لي بروبابيليتي دي زيفينمون اليمونتير وقلنا بلي المجموع تاع لي زيفينمون اليمونتير واش يعطيك واحد. دونك اذا كان x في المجال xn جوسكا بلس لانفيني لازم تلقاوها تساوي الواحد. جوست نصحح ماشي المجموع تاع لي زيفينمون اليمونتير اللي يساوي واحد. المجموع تاع لي بروبابيليتي دي زيفينمون اليمونتير يساوي الواحد. لي بروبريتي دو لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. اول خاصيه لي فالور دو اف اكس ولا لا فالور دو اف اكس محصوره بين الصفر والواحد. اف est une fonction croissante. واش معناتها؟ اذا كان ا اقل من البي ف اف لو ا راه اقل تماما من اف لي بي. هنايا لا ليميت دو اكس اذا راحت لبلس لانفيني تساوي الواحد. يعني اكبر قيمه تديها اف اكس هي الواحد والعكس اصغر قيمه تديها اف اكس هي الزيرو. هنا كاينه الخاصيه اذا كان قال لك احسب لا بروبابيليتي دو اكس بحيث الاكس تكون اكبر تماما من ا تاع القيمه واقل او تساوي البي تاع القيمه. هنايا في هذه الحاله نقدروا نستخرجوا بلا تحسب هذه البروبابيليتي تقدر تستعمل لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. اذا كان راك حسبتها تقدر ابارتيغ دو لا فونكسيون دو ريبارتيسيون تستنتج واش هي القيمه. دونك هي اف لي بي موان اف لو ا بحيث هنايا الأ يكون أقل تماما من البي. هذا هو الشرط. هذا هو التمثيل البياني دو لا فونكسيون دو ريبارتيسيون اف دو اكس. هنا يسميوها اون فونكسيون اون اسكالي يعني اون ديغي للدرج. لي فالور نتاعها يكونوا كونستانت يعني يكونوا ثابتين في المجالات. كيكون في المجال اكس اي موان زا اكس اي يعني كي تكون في بين جوج تاع القيم x اي موان زا تاع القيمه و x اي تاع القيمه تاع المتغير العشوائي x. كي تكون بين زوج تاع القيم في المجال هذا تكون ثابته. ال اورا ان سو دو تاي بي لي x اي وتطلع بلا بروبابيليتي دو x اي في x اي.
نرجع للإكزومبل تاعنا. هذا هو لا فونكسيون ولا هذه هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون تاع ليكزومبل. دونك عندي 4 تاع القيم 0 1 2 3، أصغر قيمة 0 وأكبر قيمة 3. دونك إذا كان إكس أقل تماما من الصفر شحال تكون اف دو إكس تكون 0. وإذا كان إكس محصور بين الصفر والواحد بحيث الصفر ينتمي للمجال والواحد ما ينتميش للمجال، تاخد أول احتمال هو تاع 0 اللي هو 1 على 8. من بعد بين الواحد و 2 نزيدو 1 على 8 نجمعوها مع 3 على 8 تعطيك 4 على 8. وفي المجال يكون إكس محصور بين 2 و 3، 4 على 8 هذيك نزيدو لها 3 على 8 تعطيك 7 على 8. وكي تكون إكس في المجال من 3 حتى لبلوس لانفيني معناتها إكس أكبر أو يساوي 3 تكون لواحد، يعني 7 على 8 نزيدو لها القيمة تاع إكس كي تكون تساوي 3 اللي هو 1 على 8 تعطيني الواحد. وهذا هو التمثيل البياني لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك بيسك هنايا شوفوا من موان لانفيني حتى للزيرو راهي معدومة، راهي تساوي الصفر. ومن بعد كي تكون إكس تساوي الزيرو تطلع بالقيمة تاع بي لإكس يساوي الصفر بلا بروبابيليتي إكس يساوي الصفر اللي هي 1 على 8. وتقعد ثابته حتى القيمه الثانيه اللي هي الواحد. هنايا زيد تعاود تطلع بالقيمه تاع لا بروبابيليتي اكس تيغال 1 اللي هي 3 على 8 وتكون ثابته حتى ل2. وفي 2 تزيد تطلع بالقيمه تاع لا بروبابيليتي اكس يساوي 2 اللي هي 3 على 8 وتقعد ثابته جوسك حتى 3 زيد تطلع وتوصل لواحد بلا بروبابيليتي اكس يساوي 3. ومن 3 حتى لبلوس لانفيني راهي ثابته وتساوي 1 وهي اكبر قيمه تديها لا فونكسيون اف دو اكس. رايحين نشوفوا مثال على الاستعمال تاع لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. اذا حسبنا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون نقدروا نستنتجوا منها لي بروبابيليتي. هنا نعطيكم مثال. اذا حابين باغ اكزومبل نحسبوا لا بروبابيليتي اكس انفيريور و ايغال 2 و اكس انفيريور و ايغال 1 et demi. هنايا نقدروا نستنتجوهم ديراكتومون من لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. نشوفوا نبداو لا بروبابيليتي اكس اقل او يساوي 2. شوفوا 2 اي مجال تنتمي. 2 تنتمي لمجال 2 3 يكون مفتوح من جهه 3. implique la probabilité de x inférieur ou égal 2 شحال هي 7 على 8 ديراكتومون. يعني نشوفوا 2 واش هو المجال اللي تنتمي ليه. المجال اللي تنتمي ليه هو la probabilité x inférieur ou égal 2. واش معناتها بلي جمعنا جميع لي probabilité من القيمه الصغيره حتى ل2. كيف 1 et demi. 1 et demi واش هو المجال اللي ينتمي ليه؟ ينتمي للمجال 1 2. دونك la probabilité x inférieure إيكال 1 إدمي شحال تساوي 4 على 8. لو كان نحسبو لي بروبابيليتي بي لي إكس أقل أو يساوي 2 إي بي لي إكس أقل أو يساوي 1 1 إدمي باستعمال لي بروبابيليتي راح نلقاو نفس النتيجة كي استعملنا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. ألوغ بي لي إكس أقل أو يساوي 2 واش معناتها؟ معناتها يا الإكس يدي قيمة 0 أو الإكس يدي القيمة 1 أو الإكس يدي القيمة 2. وهادو لي زيفينمون راهم ديجوا. دونك لا بروباب ترجع لا صوم لي بروبابيليتي ترجع لا صوم دو بروبابيليتي اكس يساوي 0 بلس بي لي اكس يساوي 1 بلس بي لي اكس يساوي 2 ونلقاوها 7 على 8 اللي هي 0.875. نفس الشيء لو كان نحسبوا لا بروبابيليتي اكس اقل او يساوي 1 ادمي. واش هما القيم اللي راهم اقل او يساوي 1 ادمي؟ هما يا الاكس يدي 0 او الاكس يدي الواحد. ونلقاو كي نجمعوهم نلقاو نفس النتيجة اللي هي 1 sur 2 0.5. آخر خاصيتين راح نشوفوهم هما l'espérance mathématique ou la moyenne pondérée et la variance et l'écart type. نبداو l'espérance mathématique. L'espérance ou la moyenne d'une variable aléatoire discrète x واش هو نرمزولو ou les x ويساوي la somme des xi de xi fois la probabilité x est égale xi بحيث xi هما les valeurs possibles de x les valeurs اللي يقدر يديهم ل x. la variance et l'écart type هو تشتت. دونك كيفاش نعرفوا la variance؟ نرمزولو v ل x واش يساوي او ل x au carré moins او x tout carré بحيث او x au carré c'est quoi? Il y a la somme des xi de xi au carré fois la probabilité x est égale xi.
وهذيك او اكس تو كاري وشنو هو هي ليسبيرونس ماتيماتيك. كي نحسبوا ليسبيرونس ماتيماتيك نحسبوا لو كاري نتاعو. l'écart type c'est quoi? l'écart type هو la racine carrée de Vx de la variance. toujours نطبقوا مع l'exemple نتاعنا حابين نحسبوا ليسبيرونس ماتيماتيك لي فالور بوسيبل هما 0 1 2 3. الوغ باش نحسبوا ليسبيرونس ماتيماتيك وشنو هو الجمع تاع ضرب لا فالور في الاحتمال ديالها. دونك هنايا 0 في الاحتمال تاعو بلس 1 في الاحتمال تاعو بلس 2 في الاحتمال تاعو بلس 3 في الاحتمال نتاعو نلقاو ليسبيرونس ماتيماتيك يساوي 1 ادمي. لا فاريونس هو او اكس au carré ناقص l'espérance mathématique au carré. donc هو او اكس au carré c'est quoi؟ هو نربعو القيمة ونضربوها في الاحتمال تاعها ونجمعوهم كامل. دونك هي 0 au carré في الاحتمال ديالو بلس 1 au carré في الاحتمال ديالو بلس 2 au carré في الاحتمال ديالو بلس 3 au carré في الاحتمال نتاعو. نجمعو هادو كي نلقاوها نقصو منها l'espérance mathématique au carré. l'espérance mathématique اللي كاينه 1 ادمي نقصو منها 1 au carré ونتحصلوا في الاخير على النتيجه هذه. اذا حبينا نحسبوا l'écart type نديروا الجذر التربيعي تاع لا فاريونس وهذه هي القيمه تاع l'écart type. هذا هو آخر درس وتمنياتي للجميع بالنجاح.